ورحمة الله وبركاته. محمد خلص فيه زي ما شفتنا على صورة مصغرة. اليوم راح نشوف أخطر 10 حيوانات على وجه الأرض مع بعض راح نشوفها. طبعا يا جماعة الخير إذا حابين أعمل رياكشن زي هيك فيديوهات أكثر اكتبوا لنا بالتعليقات. وبس يا جماعة الخير أتمنى تكون حاط لايك، تشترك بالقناة، فعل زر الجرس إذا مش فعل زر الجرس عشان يوصل كل إشي بنزله على القناة. وتابعني على انستغرام وتابعني على التيك توك وعلى كل تواصل اجتماعي اللي أنا بتواصل عليها. فيلا يا جماعة الخير خلينا نبلش مشاهدة ممتعة. مرحبا بكم. يوجد 7.6 مليار شخص في العالم، وهناك الملايين من أنواع الحيوانات، ولكن ما هي أشرس الحيوانات في العالم وأكثرها خطورة على البشر؟ هذا ما سنتعرف عليه في فيديو اليوم. هسه رح نعرف ايش اخطر 10 حيوانات على كوكب الارض، فاللي ما بيعرف يكمل معنا الفيديو، واللي مش حط لايك حط لايك. يلا. أخطر 10 حيوانات على وجه الكرة الأرضية. ولكن أولا مشاهدينا الكرام دعمونا بإعجاب للفيديو واشتراك بالقناة حتى يصلكم منا كل جديد. 10. الدب. يعتبر الدب القطبي والدب الأسود من أكثر أنواع الحيوانات خطورة على البشر على وجه الخصوص. هم مسؤولون عن وفاة 5 إلى 10 أشخاص في السنة، ومع ذلك تحدث هذه الوفيات عادة عندما يتدخل البشر في البيئة الخاصة بالدببة، لأن الدببة تهاجم البشر فقط إذا شعروا بالتهديد على حياتهم. 9. يعني إذا كان في دب وأنت مارق جنبه استشهد. أسماك القرش. من بين 360 نوعا من أسماك القرش تشكل 4 أنواع فقط خطرا على حياة البشر: القرش الأبيض الكبير، والقرش الببري، وقرش الطرف الأبيض المحيطي، والقرش الثور. تعيش سمعت فينا أنا هدول القروش إن خطيرين خطيرين خطيرين، فيعني إذا كنت بالبحر يعني خلص يعني فيش مهرب، يعني 10 أسماك قرش هجموا عليك شو بدك تعمل يعني؟ خلص. في البحار الضحلة والدفيئة بأسنانها الحادة وفكها القوي، يمكنها تحطيم والتهام أي شيء وتتسبب ب100 حالة وفاة في السنة. وفي حالة تحطم تلك الأسنان الحادة تظهر غيرها جديدة في غضون أيام. علاوة على ذلك يمكنهم شم رائحة الدماء من على بعد كيلومترات، كما أنهم لا يحبون الألوان الصفراء والبرتقالية أيضا. 8. قنديل البحر. قنديل البحر هذا أنا بعرفه، يعني أي واحد بيمسكه بتكهرب أو شيء. هذيك مرة شفت واحد على التيك توك بوكله مجانين. يعتبر قنديل البحر الصندوقي المسمى بزنبار البحر على وجه الخصوص من أكثر أنواع الحيوانات السامة في العالم. سمها يوقف قلب الإنسان ويموت في غضون دقائق. تتسبب تلك الحيوانات في 6000 حالة وفاة منذ الستينيات. يحتوي كل ذراع لهذا الحيوان على 500 ألف من المجسات الحسية، اللدغة الواحدة منهم تكفي لقتل 60 شخص. 7. فرس النهر. هذه الحيوانات الكبيرة الضخمة ليست كسولة كما قد يبدو، بل هي أسرع من عداء أولمبي لمسافة قصيرة يمكنها فتح فيها الضخم حتى 1.21 متر سنتيمتر. ما شاء الله فرس البحر هذا تمه كبير كثير أكبر من الأسد، فيعني إذا شاف يعني أنا أعتقد ما باكل الإنسان. خلينا نكمل عشان نعرف. وعند الجري من الأرض للقفز إلى الماء فإنهم يسحقون كل ما يعترض طريقهم أو يعضونهم بأنيابهم. يقتل فرس نهر واحد ما بين 100 إلى 150 شخص في السنة. 6. الفيل. الفيل طلعوا الفيل اللي جايبينه على الصورة ما ضعفوا. آخ يلا. لكنها تتسبب في موت الكثير من البشر كل عام. عادة ما تكون هذه الوفيات نتيجة الفيل بدعسة واحدة متت انت، بس بدعس عليك بتموت، مين ما تكون ناصح ضعيف. لهجمات من قبل الأفيال المصابة بصدمة نفسية والفيل التي تم الاعتداء على بيئتها. إنهم لا يدركون حتى الدمار الذي يسببونه نتيجة حجمهم الضخم ووزنهم الثقيل، لكنهم يقتلون 300 إلى 500 شخص في السنة. 5. التمساح. يعود تاريخ التماسيح إلى عصور ما قبل التاريخ. إنها حقا حيوانات مفترسة تقفز من الماء مثل الصاروخ لتصطاد الفريسة بفكها القوي وأسنانها الحادة، إما أن تسحبها أسفل الماء أو تصيبها في رأسها وتتركها عاجزة. بعض التماسيح تكون أكثر سرعة في الماء والبعض الآخر على اليابسة. يقتل التمساح من 600 إلى 1000 شخص سنويا في المتوسط. 4. القطط الكبيرة.
أعضاء عائلة القطط الكبيرة هم حيوانات مثل الأسود والنمور والجاكوار والفهود وأسد الجبال. يتسبب الانخفاض في كل من مؤنها الطبيعية وفرائسها في مواجهة هذه القطط البرية للمزيد من الأشخاص يوما بعد يوم، ولهذا السبب تقتل في المتوسط من 800 إلى 1000 شخص في السنة. إذا صادفت قطا كبيرا فالجري لا يفيدك، فعليك جعل نفسك ضخما أمامه من خلال الوقوف على مرتفع. يعني أنا يعني عايش بالأردن، وين بدي أشوف القط الكبير؟ يعني فاهمني. وانظر إليه كأنك لا تخاف منه. ثالثا، العقرب. يوجد حوالي 1500 نوع من العقارب، ولكن حوالي 25 منها لديها سم قاتل. ومع ذلك نظرا لأن كونهم يعيشون مع البشر في نفس البيئة في المناطق الحارة، فإنهم يتسببون في وفاة من 900 إلى 2500 شخص في العام. في الواقع المعدل أكبر من هذا، ولكن تلك هي الحالات المسجلة فقط. ثانيا، الثعبان. الثعبان معروف، قرصة واحدة أو عضة واحدة تنهي حياتك كلها، طبعا إذا كان يعني جواه سم. من بين ما يقرب من 2000 نوع من الثعابين، 250 نوعا منها فقط لديها سم قاتل. أكثرهم خطورة على الإطلاق هو ثعبان الكوبرا والمنب. صح، الكوبرا إذا ما سيطرت عليها، هدول زي الهنود اللي بيعملوا هيك، إذا ما سيطرت عليها وتكون أنت بتعرف الحياة والكوبرا وهيك أشياء، فيعني قرصة واحدة بتنهي حياتك. السوداء وثعبان المرجان. لدغتهم الصغيرة يمكن أن تقتل الإنسان في غضون دقائق، كما يمكنهم الهجوم بسرعة كبيرة من مسافة نصف طولهم. ولكن تذكر أنهم لا يهاجمون أبدا ما لم يشعرون بالتهديد والخطر على حياتهم. ثعبان الكبرى وحده يتسبب في حوالي 50,000 حالة وفاة سنويا. أولا وأخيرا، البعوضيات. خلافا للاعتقاد الشائع، تتسبب مليارات البعوض المنتشرة في جميع أنحاء العالم في وفيات بشرية أكثر من أي حيوان آخر. ووفقا لما صرحت به منظمة الصحة العالمية، يموت 750,000 شخص كل عام نتيجة البعوض، حيث أنه ينقل الميكروبات شديدة العدوى والمميتة مثل الملاريا والحمى الصفراء وحمى النيل. خطورته تكمن في أن معظم الناس لا يشعرون بشيء حتى ينهار جهاز المناعة لديهم. شكرا لكم لمتابعة الفيديو. طيب يا جماعة الخير، زي ما شفتوا الفيديو إن شاء الله عجبكم واستفدتوا منه. في ناس يعني ما بيعرفوا خطورة البعوضات مثلا، يعني في بعوضات كثير بيجوا قدامي وما بيعرفوا خطورتهن. يعني إذا بتنقرص من البعوض يعني مثلا يعني بصير معك تسمم والخطورات اللي حكاها هسه بالفيديو، الأمراض اللي بتصيب الإنسان من البعوضات. فخدوا بالكم من هدول البعوضات والأشياء اللي بتطير وكونوا على حرص. فيا جماعة الخير، بس لهون وصلنا لهذا الفيديو. لا تنسى اللايك والشير والسبسكرايب إذا ما كنتوا فاعل زر الجرس، فاعل زر الجرس، وتابعني على انستغرام وعلى كل مواقع السوشيال ميديا. وبس يا جماعة الخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.